صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحيحه؟ اش كتعودوا؟ انا مع الشامبو هنا غنشارك معكم ثاني واحد النهار ديال الخدمه. المهم اليوم غادي نديروا غدا اللي غنشارك معكم شويه الاطباق ديال الفرنسيه. المهم نبدلوا شويه، انا ان شاء الله نبارطاجي، كنتمنى نبارطاجي معكم كامل داكشي اللي كندير، اللي نشارك معكم الحياه ديالي، وما نكرهش علاش لا نشارك معكم الخدمه ديالي، لان الفيديو ديال الحفل الحمد لله انا الاعجاب الجميع حتى المهم كلشي عجبهم الفيديو. المهم اليوم غادي نشارك معكم اشنو غنديروا الغدا اللي شويه في لاطيراس الشموشات، هما صراحه كيبروفيتيو الحياه ديالهم، سيرتو هنا الشمس كيعجبهم الحال بزاف هنا في المغرب. وغنشارك معكم اشنو درنا الغدا اليوم. خليكم معايا. الغدا عندنا غير باربيكيو، غادي يعني عندنا غير فوق المجمر. وغادي نديرو هنا كما شفتوا هادو لي كوت دو بوف، هاد لي مغصور زوينين هما. هذا راه البقر، اللحم ديال البقر ماشي لو بوغ. المهم انا الا كانوا كياكلوا شي حاجه ديالهم هما ما كناكلهاش، هما اصلا كيقولوها ليا فهمتي، يعني كندير الماكله ديالي انا بوحدها. وبالنسبه هنا درت لي شامبينيون، هنا لي شامبينيون هادو قطعتهم وغادي ندير معاهم هاد لاصوص فينيغريت. لاصوص فينيغريت ديجا كنصوبها، كنديرها لي هنا في هاد القرعه هادي، كتكون يعني طلبق لي شويه خصني نعاودها. كندير فيها حتى مره اخرى ان شاء الله نشارك معكم كيفاش كندير لاصوص فينيغريت. وهنا الفريت. بالنسبه للفريت البنات خديت هاد لافريتوز حيت انا اللي خديتها ليهم عند واحد السيد كيجيب هادشي ديال برا، خديتها ليه تقريبا خديت شي 3، خديت ليه هو وجوج اخرين وعجباتهم والله البنات، الا افيكاس صراحه زوينه. انا غير ما عنديش اتساع ما ناخذها لي نيت. هيا البنات من بعد انا لي شامبينيون خلطتها مع لاصوص فينيغريت كيجيو صراحه بنينه، مي انا لاصوص فينيغريت كندير ديالي بوحدها، كنديرها ابار ما قلت لكم. المهم دابا غنعطيكم الطريقه كيفاش كيفاش كيديروا ليها. دابا درتها تقريبا على شحال هنا 120، تقريبا على 120. كنخليها حتى كطيب شويه، تقوفل شويه، وكنهزها وكنخليها عاوتاني حتى صافي، وكنجهد يعني الحراره كنجهدها، عاد كنديرها ميم با ما كايناش حتى 5 دقائق صافي كطيب، كتحطيها كتجي روعه، كتجي فنه. الطريقه هذه راه زوينه. هاهي البنات كما كتشوفوا معايا. المهم من بعد ما تقريبا كدير ديك نص طيبه يعني حتى كتنفخ شويه، كنحيدها كنهزها بحال هكا، وكندير بالنسبه للحراره كنزيد فيها. في الاول كنت دايره هنا نزيد في الحراره تقريبا هنا شنو دايرين لي فريت دايرين 180، غادي ندير لها هكا على 180 وغنخليها حتى دير شويه، وكنردها ميم با دغيا كتقرمل، ميم با شويه صافي كتهزيها كتنشف من ديك الزيت وكتجي مقرمله. الطريقه وغزاله، جربوها وردوا عليا الخبر. C'est bien, très très bien. Et ça c'est saignant ou bleu ou quoi? Moi, tout le monde me dit saignant. فوق شويه. هنا البنات هاد لاصوص، هاد لاصوص فيها الزبده وفيها لا كريم فريش والملحه والبزار. وهاد البزار هذا كما كتشوفوا هذا خاص بليستيك. Regardez comment ils sont. شوفوا كيفاش دايرين كيجيو البنات كما كتشوفوا معنا. كنبغي انا ما نقولش لكم التعجيز عليا يكون طيب بزاف، هما عجبهم غير سينيون كيبغيوش لا يكون مقرمل. هادشي كتكون غير في هذيك دير،. ياك؟ المهم كون في الجنه. المهم هنا البنات كما كتشوفوا معنا. كنبغي انا ما نقولش لكم التعجيز عليا يكون طيب بزاف، هما عجبهم غير سينيون كيبغيوش لا يكون مقرمل. هادشي كتكون غير في هذيك دير، ياك؟ المهم
Quand c'est noir et bien brûlé, vous pouvez prendre. D'accord, non, pas brûlé, bien cuit. هما ما كيبغيوش ليش عليهم اللحم يكون طايب بزاف. جاب المغربيه قطع مزيان شويه قطع مزيان C'est très drôle. ما كيعرفش العربيه. Antoine, faire Tu parles, fais comme ça. Tu parles, ان شاء الله غادي يمشي الانزكان اللي عرفتي شو راه باقي في عرقانه مازال. المهم يلا ساليت الشغل ديال الدار قديدها. المهم جمعت هنا جمعت المراح جمعت. المهم اليوم كما كنقول لكم السبت كيكون الجره والله العظيم مشى عليا الحال. دابا راه ود المغرب غادي نمشي دغيا الطاكسي اللي غديني هي اللي غادي تجيبني ان شاء الله. شهر عرقانه كنهضر معكم. المهم غادي نمشي وباش ناخذ الكادو حيت غادي عند واحد الاخت العزيزه حتى هي بزاف بزاف. قلت لكم هاد اليوتيوب راه تبارك الله ما شاء الله شحال ديال الاخوات تعرفت عليهم. هاد الاخت كانت معنا في المجموعه ديال الخير وصراحه هي ولدات وهذاك الجنين ديالها ما شاء الله كان عاش معنا جميع اللايفات ودابا الحمد لله ولدات حيت اعضاء المجموعه كل واحد فين كاين. وانا اللي كاينه هنا في اكادير مع الاخت مليكه صاحبه قناه المراه المتفائله. والمهم غادي نمشي دابا الانزكان غادي نشوف نختار ليها الكادو وقلت ضروري نشارك معكم. ان شاء الله غيكون غدا ان شاء الله باش غادي نمشيو عندها. غادي نتلاقى انا والاخت مليكه ونمشيو بجوجنا. يلا خليكم معنا. والقضيه فيها حامضه القضيه فيها الكورونا. المهم الدراري انا خليتهم هنا في الدار ما كاينش الخروج نهائيا. المهم حنا خارجين في تيسير الله. الله يحفظنا والله يحفظ جميع الدول الله يحفظ جميع يعني الله يحفظ جميع الدول الله يحفظ جميع الناس اللي كاين في داخل المغرب ولا اللي خارج المغرب. الله يحفظنا والله يحفظهم يا ربي. وعلى بركة الله خليكم معايا. الباكي هذا فيه مانطا وفيه هاد اللبسه هادي زوينه عجبني شفتوه. غير هو اللبسه جاتني شويه صغيره شفتوا جاتني شويه صغيره. انا ما تكون اللبسه شويه وافيه كتكون حسن. المانطا عجبتني الشكل ديالها ورطيطبه بحال هكا غير ديال لابوسيت هادي هكا باش ديرها في لابوسيت ديرها تجي زوينه. هيا صافي فيها هادو. هو شنو قال لي الا بغيتي هادي مع صغيره غيبدلها ليا بهادي. ديت هادي
لكم دابا غاديه مشيت للسوق خاوي، عرفتي تاخدي فيه داكشي اللي بغيتي، والله العظيم تختاري ما كاينش الزحام. وانا غاديه الناس كلشي زربانين على اللي كيتقدا الكرو، على اللي كلشي الناس خايفين. انا اختكم غادا بالكادوات المهم لي عليها سميه هي الاولى يا الله يحفظ يا ربي تحفظ. ونمشيو كنداري وحنا معاكم حتى نصور لكم اشنو خديت معايا. يلا دابا طالعه للدار. وانا البنات كما كتشوفوا معايا خديت هاد القلع، عرفتي زوين ما نقول لكمش. انا عرفتي القلوعه ديال هنا في البلاصه فين كنجلسوا فين كناكلوا هنا في المراح، ما نقول لكمش ديما شاريه القلوعه ديما. هذا خديته صراحه صحيح الله يصدق ليا، وفيه جوج جوايه، وراه عرفتي صحيح فيه. خديته على حسب القهوي، ها هو كاين عنده تشكيلات زوينين. كاين هذا الشكل هذا، وكاين شكل هذا راه مزيان حتى بحال اللي عندها الطبله بحال كاس سالامونجيلا عندها في وسط الكوزينه كيجي زوين. كاين عنده شي شكلات هما زوينين، نسيت ما صورتهم لكم. انا خديت هذا قهوي حيت ان شاء الله غادي ندير القهوينه قلت لكم نقدر نبدل الطلامط ان شاء الله نديرهم في القهوي، ودرت غير هذا. المهم الله يصدق ليا خديته 38 درهم، ولكن قال لي الصح والعمل صبرني وعاودي صافي. وهنا خديت الا كما كتشوفوا معايا ديال جلابه، راه ديجا دي اللي درت في العيد الصغير. هنا شوفوا هاد الطرزه هذه اللي درت فيها، جات الطريزه بحال هكا، جات هو بلو ماري، جات هاد الطريزه هذه هكا وهكذا، وجات من هنا في هاد الجنب. واخا فيها شويه ديال ليطاش، ما كنت في واحد العيد الميلاد وكامله ما رديت لها كاع البال. المهم ما بيناش بزاف. شتي كيفاش جات بحال هكا. انا شنو درت ليها في العيد ديك الساعه مع الزحام، عرفتوا اللي كيخلي راسو حتى الاخر ما كيبقى، المهم كيكون الزحام وداكشي. شنو خديت لها هذا الفولار، واخا ما صدقش ليا زعما راه خديته شويه غالي، قال لك المهم كيقول لك ما صدقش ليا مزيان كاملو كيتكمش. المهم خديت هذا اللون هذا، درت لها بحال هذا اللون ديال هاد الطرزه هذه، ودرت لها بلغه عاديه يعني اما بلو ماري في اللون ديالها ولا كنلبس لها صباط عادي. المهم درت لها، وصراحه كان عليا ندير البلغه في هذا اللون غتجي مزيانه. دابا شنو قلت غادي نبدل، غندير الفولار في هذا اللون، ولكن ما ديتش معايا جلابه ولكن ماشي بحال اما شوفوا معايا، شفتوا شويه بعيده عليه. المهم وخديت ليها وغادي ندير لها هاد البلغه هادي. شوفوا البنات واش يكون الفرق مزيان. ها هو ها شفتوا، قلت انا غادي تجي مزيانه. المهم حتى لبسها ان شاء الله غدا وتشوفوا كيفاش جات. الله قلت غدا والسوق باليا خاوي، كتمشي للحانوت غير بوحدك وتختاري داكشي اللي بغيتي. صافي وانا نستغل الفرصه قلت ناخذها. صراحه جا اللون مزيان، غير شويه هذا ما ديتش معايا الجلابه، جاني شويه مفتوح، ما جاش بحال اللون، ولكن ماشي مشكل، قدر انا قلت تجيني مزيانه.